تعال اقول لك حكايه المثل اللي دايما بتسمعه عن الناس المحترمه والاذكياء والجدعان قوي قوي، اهالينا في محافظه اسيوط. بيتقال دايما اسيوط بلد اليهود. هي مش كده خالص، هي الاسيوطي غلب اليهودي، وهعرفك ازاي غلبه. تعال معايا واحكي لك الحكايه. دايما بنسمع ان اسيوط بلد اليهود ودماغك بتقف، يعني هي بلد اليهود في ايه؟ هي كان فيها مثلا مستوطنات يهودية كتير، عدد اليهود هناك كتير، ايه اللي عملوه مع اليهود علشان خاطر يقترن الاسم بكلمة اليهود؟ لا، هو الاسيوطي غلب اليهود. واقول لك غلبوه ازاي. زمان اصل الحدوته كان في واحد يهودي تاجر، فالراجل بيعمل فيما يسمى دلوقتي كده بدراسه جدوى لمشاريعه، عايز يعمل مشروعات في اسيوط. فبيلف يشوف الناس اللي هيتعامل معاها طبيعتها ازاي ودماغها ازاي وفلوسها هتروح عند مين، وهل هيقدر يتعامل معاها ولا لا. هو ده اللي حصل بالظبط. لف محافظات كتيره، في كل محافظة خد انطباع عن أهلها، فعرف إن هيكمل فيها ولا مش هيكمل فيها. وصل الراجل بالحمار بتاعه لمحافظة أسيوط، فقال أنا هعمل تيست لأهلها كده، اختبار، هشوف الناس دي هكمل معاهم ولا لا. ندى عيل صغير، بس تخيل طفل صغير يا راجل، ما كمان ما ندهش حد كبير بخبرته، كان خد منه أفظع من اللي أنا هحكيه لك. فقال له أنا عايز منك 3 حاجات. أنا عايز آكل، وعايز اكل الحمار بتاعي، وعايز اتسلى، وخد دي هات لي حاجه بيهم بال3 حاجات واتصرف وخلي الباقي ليك. اداله كام؟ بص يا مؤمن، اداله كام؟ بص اليهودي. طب اسمع بقى، شوف التصرف الاسيوطي زي ما بيقولوا كده، ايه الجمال ده، عجبني. وعيل صغير اداله نكله كانت تساوي 2 مليم. فالواد بص قال له يا باشمهندس، يعني انت عايز الزحمه دي كلها بنكله وكمان مديني بكشيش؟ يا اخي كتر خيرك بقى. اشتغل بقى الذكاء بتاعه، فراح غاب شويه وراح جايب له بطيخه. قال له اتفضل والف انا والشفا انت والحمار. فقال له بطيختي اعمل بيها ايه؟ انا بقول لك على 3 حاجات. طب وبعدين انت جايب البطيخه دي بكام؟ ما كدبش. قال له انا جايب البطيخه دي بنص مليم، والواحد ونص البكشيش بتوعي شاي يا عم. فقال طب اعمل بيها ايه؟ انا عايز اكل. قال له كل البطيخ. طب والحمار؟ قال له ياكل ليش؟ قال طب وهتسلى بايه؟ قال له يتسلى بلب البطيخ. شفت حلها له. هو ده، من هنا جات كلمة الأسيوطي هو اللي غلب اليهودي. الراجل في الوقت ده أيقن إني لا عيشة في هذا البلد، يعني خلاص أنا لو اتعاملت مع الناس دي فهفشل. أنا جاي أتناصح فتنصحوا عليا، جاي أتذاكى فتذاكوا عليا، فإن كنت أنا يهودي فهو أسيوطي ويفتخر. ده أصل المثل، واللي هو وارد كمان في الكثير من الكتب والمؤرخين كاتبينه بنفس بنفس هذا السياق اللي أنا بقوله، إن الأسيوطي هو اللي غلب اليهودي. وبالمناسبة أسيوط العريقة العيد القومي بتاعها يوم 18/4 في ملحمة ثبتها أهالينا في قرية بني عدي، اللي هو كفاحهم ضد الفرنسيين. ويعني دي مسجلة في التاريخ كمان، في أكتر من 3000 شهيد دفعوا عن تراب المحروسة مصر وعن العزيزة أسيوط. شفت؟ عاشر هتلاقي الجدعنة والرقي والشياكة والكرم والذكاء، ودي حاجة تحسب لكل المصريين مش القصايطة بس. أشوفكم إن شاء الله تعالى في فيديو جديد بنتكلم فيه عن أهالينا الطيبين في كل حتة في المحروسة.